تبارك الله الاخوان، واحد الهواء واعر اللي كتطلع لنا محمية سيدي بوغابه. اخوان كتواجدوا في المهدية. تحية لعشاق الحمري وعشاق التراب. المشروع ديال اليوم الاخوان غادي نعطيك ان شاء الله بقع R+2 بادي من 40 مليون سنتيم هاوتا و R+4 وفيلاج. اطلالة على محمية ديال سيدي بوغابه، وكاين واحد المزيج الاخوان بين الغابة والبحر. كما قلت لكم الاخوان في المهدية غيكون ان شاء الله عندنا 4 مساجد، مدارس في جميع المستويات، وملاعب القرب، مستشفيات ومراكز تجارية. يعني كما قلت لكم الاخوان جميع ظروف العيش كريم كاينه في هذا المشروع. 18 دقيقة على الرباط، يعني كيعطيك المدينة الخضراء ديال المهدية ديال قنيطره. بالنسبة للبقعة الاخوان ديال R+2 كاين من 100 متر حتى 160 متر، بادين من 4000 درهم. الهوسه يعني غنجيبهم لك غير 3400 درهم. عندك R+4 حتى هما بادين من 1000 متر حتى 2400 متر، الثمن ابتداء من 8500 درهم المتر. وعشاق الفيلات فكنعطيك بقع ابتداء من 175 متر حتى 400 متر، وبادين ب 3500 درهم المتر. جميع المرافق ان شاء الله حداك. اعانكم الله. خليكم الاخوان تشوفوا المشروع عبر الدرون. نعاونكم.